كاش نهار سمعتوا بالكسره تاع الكاطو؟ هذه هي، تجي بنينه كيما الكاطو وخفيفة وتتبسس. Alors نسحقوا 3 كيلات تاع الفرينة يكونوا مغربلين، مغرف صغيرة خميره الخبز، مغرف صغيرة خميره الحلوى، ومغرف صغيرة تاع السكر. نزيدو مغرف صغيرة في كل bol تاع يعني كاس ولا كيله تاع الفرينة، نديروها ملح. نخلطوا المواد الجافه مع بعضها، نضيفوا لها نصف كيله تاع الزيت ونبسوها مليح ونطموها بتقريبا كاس تاع ماء تاع حليب يكون دافي. انا قعد لي منه غير واحد زوج مغارف هكا كبار تاع الحليب. نعجنوها برك غير شوية هكا، ماشي شرط تعجنوها وتقطعوها بيديكم باش تحافظوا على هذاك التبساس تاعها. تحلوها على le plan de travail اللي درتو له الزيت من تحت، وكي تجوا تحطوها زيدوا ديروا لها زيت من فوق. حطوها فوق الطاجين تاعكم. انا هنا كنت درت la crêpière، وشوفوا لي هذيك التحميره وهذيك الهشاشه والتبساس تاعها. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة، ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo وتشتركوا في الحساب. ما بقى لي غنقول لكم سلام.